Gua sha treatment ومازلنا مكملين. اعتقد انه اليوم السادس ولا اليوم الخامس، والله ما على بالي، ومن بعد نتاكد. المهم ما زلنا مكملين شهر من تمارين شد الوجه في المنزل. ال gua sha هذه هي، عندي تاع الحجر وعندي stainless steel. يلزم toujours تتعقم وتتمسح bien قبل ما نبداو le traitement and وهذا ال moisturizer تاعي. Okay، so اول حاجة نبداو بها، استناو اني وليت، هي المساج تحت الباط. نفتحو بو يعني نقاط تسريب المياه 10 خطرات. مريح مريح. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. شعري راه متشنشف. المهم انا شعري نيفيتي نغسلو بزاف، راني دايرت له زيوت، زيت اكليل وماساج. هذو les traitements اللي وليت نديرهم على امل انه شعري يطول. les vitamines اللي راني نشربهم لوجهي، بديت نحس تحسن في الاحمرار وبدات هذه المنطقة يخف يعني الهيجان تاعها. نبداو مع le traitement ديالنا. صبروا، اني هنا، اني هنا، اني هنا، اني وليت. المهم اول حاجة نبداو بها وهي كيفاش نقول لكم، ال moisturizer. شعري خفيف، ما بحطش جل، العالم من غير ممل، سمعتوا؟ المهم نبداو بالرقبه. نحط كمية معتبره، خاطرش قلت لكم هذا ال moisturizer ولا المرطب ولا ما باليش كيفاش تسموه، شريته من الجابون وما عجبنيش بزاف. راني حابة نكمل كاع les produits اللي جبتهم من الجابون. Bon، مازال عندي full set ومن بعد نوريها لكم. شريتها من الجابون، المفروض انها produit شباب. كل ما يبقى لكم مرطب، كريم حماية من الشمس، اي حاجه، ما تنساوش يديكم، يديكم مهمين ثاني. نبداو le traitement ديالنا تاع ال gua sha. اول حاجة نعاود نمسحها ونبداو بسم الله. 10 خطرات منا. 9، 10. والجهة الأخرى: زوج، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. ال jawline قال لك شديدي من هاك. واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. L'autre côté: واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. نبداو هذا الجهة: واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. L'autre côté: واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. تشوفي، تعلمت، كنت نشوف وحدة. دوكا نبداو تحت العين هكذا: زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. L'autre côté لا، هكا: واحد، يعني رانا نتعلمو مع بعض، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. Après قالت لك غمضي عينك وديري هيك شغل هكا، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تسعة، 10. تسمى نشوف كل يوم les vidéos تاع هذوك اللي يديروهم، 9، 10. دركا نجو الأكثر منطقة dérange ني أنا ونتمنى نتخلص منها من التجاعيد، هي واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. أنا نزيد bien sûr البنات وندير deux fois par jour، في الليل وفي النهار. ما نصور لكمش les traitements تاعي تاع الليل، ولكن نصور لكم toujours تاع الصباح répétitif. بعد ما وجهي ينشف من المرطب، راني رايحه ندير كريم الحمايه من الشمس، مع انه اليوم ما كاش الشمس والبرد راه يقطع، ولكن وشعري عاود تخسر وعندي تصوير اليوم. نشوفكم في الفيديوهات الجايه، ما تنساوش follow. ciao ciao.